هناك غاضبون وحزينون من هذا اللقاء، فليحزنوا وليغضبوا ونحن المنتصرون. بتلك الكلمات رد خليل الحية مبعوث حماس إلى الأسد في دمشق على من انتقدوا التقرب والتطبيع مع النظام السوري، وعاد ليقول أيضا إنهم والأسد تجاوزوا الماضي الآن. نعم، حركة حماس الفلسطينية ترتمي بحضن النظام السوري بعد 10 سنوات من القطيعة و10 سنوات من التناقض والتقلبات. لقد دعمت حماس في البداية الثورة السورية ورحلت عن دمشق سريعا، لكنها لم تعلن ذلك بشكل رسمي أبدا. وفي ذات الوقت كانت بجانب أحد أكبر الداعمين للنظام السوري وهو حزب الله اللبناني، واليوم تعود لتعلن الولاء من جديد لدمشق. فما هي قصة حماس مع الأسد والثورة السورية؟ في يوم 19 من أكتوبر عام 2022 هبطت طائرة في مطار دمشق الدولي، كانت تحمل ممثلين عن الفصائل الفلسطينية وعلى رأسهم عضو المكتب السياسي لحماس خليل الحية، ليتجهزوا سريعا لمقابلة رئيس النظام السوري بشار الأسد بعد 10 سنوات من القطيعة بين الطرفين. الحية كان هو من تحدث عن ذلك اللقاء في مؤتمر صحفي بالعاصمة السورية دمشق، وصف فيه اللقاء بالتاريخي والإيجابي، وأكمل: نستعيد علاقتنا مع سوريا بإجماع قيادتنا وبقناعة، ولقد تجاوزنا الماضي. وأضاف الحية أنهم أكدوا للأسد دعمهم لسوريا الموحدة ضد استهدافها من العدوان الصهيوني الأمريكي الخارجي على حد وصفه. الزيارة لدمشق استمرت ليومين، أجرت فيها القيادات الفلسطينية مفاوضات مع النظام السوري لم يكشف عنها بعد، لكنها كما يتوقع الجميع تهدف لعودتهم لدمشق من جديد. فزيارة حماس لدمشق جاءت بعد إعلان سابق للحركة قالت فيه إنها ترغب باستئناف العلاقات مع دمشق، وذلك على ضوء التطورات الإقليمية والدولية المتسارعة على حد وصفها. وكشف بعدها مصدر لرويترز رفض الكشف عن اسمه أن الحركة تتجه لفتح مكتب لها في دمشق من جديد، لكنها لن تفتح مقرا للقيادة في الوقت الحالي. كما أكد مصدر آخر في يونيو أن حماس ستفتح صفحة جديدة مع النظام السوري، وأكمل في حديثه لوكالة الأناضول أن المسؤولين بالحركة اتخذوا قراراً بالإجماع لإعادة العلاقة مع سوريا. كل ذلك خرج للعلن بعد لقاءات سرية عقدت بين الحركة ومسؤولين من النظام السوري، وتمت بواسطة من حزب الله اللبناني وإيران، قبل أن يتفق الطرفين على إعلان عودة العلاقة من جديد. لكن عودة حماس تلك تحمل الكثير من الجدل وإشارات الاستفهام عن الحركة المقربة من إيران ومن قطر وتركيا في ذات الوقت، وعن مواقفها المتقلبة تجاه الأسد منذ اندلاع الثورة السورية. فكيف وصلت حماس لتلك النقطة وماذا فعلت سابقا؟ لنفهم المشهد بشكل أكبر علينا العودة للعام 2011. حينها كانت حركة حماس الفلسطينية واحدة من أكبر حلفاء النظام السوري، وفي ذات الوقت تعتبر دمشق المقر الرسمي لقياداتها. شاءت الأقدار أن يشهد ذات العام اندلاع الثورة السورية ضد نظام بشار الأسد. حينها بدأت الحركة مرتبكة حول قرارها، خصوصا أن العالم العربي بالمجمل كان يشهد موجة من الثورات المتصاعدة التي دعمت بشكل مباشر الثورة السورية فور اندلاعها. مرت أشهر دون أي تصريح من الحركة عن موقفها بالتحديد، وسريعا تحولت الثورة السلمية إلى صراع مسلح بين النظام ومعارضيه، لتقرر الحركة الفلسطينية في فبراير من العام 2012 مغادرة قادتها لدمشق وإغلاق كل المكاتب فيها، مع وقف كامل نشاطات الحركة في سوريا. اعتبر المسؤولون في النظام السوري تلك المغادرة بالضربة القاصمة للعلاقات بين الطرفين. وبعدها بأشهر ظهر نائب رئيس المكتب السياسي للحركة آنذاك إسماعيل هنية من القاهرة ليعلن مناصرته ودعمه لها، ثم ظهر رئيس المكتب السياسي وعلى كتفه علم الثورة السورية. تحولت الحركة بعد مشهد هنية من تابعة للنظام السوري إلى معادية له،
خصوصا أن ردود المعارضة كانت مهللة بذلك الإعلان. وتزامنت مع إعلان هنية عشرات التصريحات من بعض القيادات بالحركة، حيث أعلنوا وقوفهم مع الثورة قلبا وقالبا، كما طالبوا بانسحاب حزب الله من سوريا، ما أدى لقطيعة مع الحزب حينها. لكن وللحقيقة لم يخرج أي إعلان رسمي من الحركة بوقوفها ضد النظام السوري، لكن تصريحات القياديين وانسحابهم من دمشق وصفت بالابتعاد عن الأسد. سار الوضع على ما هو عليه حتى أواخر العام 2013. حينها قال خالد مشعل رئيس المكتب السياسي للحركة إن من حق الشعوب أن تنتفض، ولكن يجب أن يتم ذلك بوسائل سلمية. وقال إنه يقف ضد العنف الطائفي، وأن على الجماعات في سوريا أن توجه بندقيتها إلى فلسطين. تصريح مشعل أثار غضب المعارضة السورية حينها، وعلى رأسهم جيش الإسلام الذي كان يقاتل في دمشق تحت قيادة زهران علوش، حيث أصدر بيانا شديد اللهجة ضد مشعل والحركة قال فيه: لعل مشعل بإعلانه أن المجاهدين قد أخطأوا الهدف يحاول استرضاء إيران، عسى أن ينال شيئا مما قطع عنه من أموالها. بعد ذلك التصريح بدأت الحركة مرتبكة في قراراتها وتصريحاتها السابقة، وفي ذات الوقت نادمة على قطع علاقتها مع النظام، خصوصا أنها تلعب دور التابعة لإيران دائما في المنطقة. ففي مايو من العام 2014 قالت وسائل إعلام عربية إن مشعل التقى وزير الخارجية الإيراني في الدوحة، وقال له بشكل صريح إنه يدعم بشار الأسد. وفي ذات الشهر قال ممثل الحركة في إيران إن سوريا في عهد بشار الأسد كانت ملجأ للمقاومة، وأن قيام مشعل برفع علم الثورة لا يمثل موقف الحركة من الحرب السورية. في سبتمبر من العام 2014 بدا واضحا أن الحركة استعادت علاقتها مع حزب الله اللبناني، وفي ذات الوقت عمقت من علاقتها مع إيران، أحد أكبر الداعمين للنظام السوري منذ انطلاق الحرب، إذ خرج القيادي في الحركة محمود الزهار ليقول إن القيادة أخطأت بالخروج من دمشق إلى الدوحة، وقال إنه كان من الأفضل أن تتجه إلى بيروت. تصريح وصف بالجسر الأول الذي سيعيد العلاقة بين الحركة وحزب الله، والتي في الواقع عادت سريعا لطبيعتها، إذ أدانت الحركة بعد ذلك عملية اغتيال نفذتها إسرائيل ضد أحد قيادات حزب الله في سوريا، ما أكد أن الحركة تراجعت عن مواقفها وباتت تعتبر حتى تدخل حزب الله في سوريا أمرا طبيعيا وشرعيا. غابت الحركة بعد ذلك عن التصريحات حول الثورة، ودائما ما اتخذت موقفا مشوشا عند السؤال، إذ أنها بقيت تتخذ من قطر مقرا رسميا لها، والتي لطالما أعلنت وقوفها ضد النظام السوري منذ انطلاق الثورة، بالإضافة لعلاقاتها القوية مع تركيا المرتبطة بشكل مباشر مع علاقة الدوحة وأنقرة. لكن في السنة الأخيرة تغير الموقف تماما، تصريحات وتسريبات متكررة عن نية الحركة بالعودة لسوريا وإعادة علاقتها مع الأسد، ذلك بالتزامن مع تقارير وأخبار تقول إن تركيا تعمل على إعادة علاقتها مع سوريا أيضا، وأن رئيس مخابراتها زار دمشق عدة مرات للتنسيق لتلك العودة المحتملة. أما قطر ففتحت أبوابها للاتحاد السوري لكرة القدم التابع للنظام، وأعطته كامل الحرية بالتحرك في قطر مع توقيع العديد من الاتفاقيات، والتي وصفت بأنها الباب الأول لعودة العلاقات الرسمية مع النظام السوري. من جانب آخر ومع تركيا وقطر، لعبت إيران وحزب الله دورا بارزا في عودة الحركة لسوريا، إذ لطالما اعتبرت الحركة واحدة من الفصائل المدعومة إيرانيا والأقرب إلى طهران. ولعل تقلباتها في الموقف منذ العام 2014 جاءت بتوجيهات من إيران، والتي تحولت لتوجيهات من كل حلفائها للعودة إلى الأسد من جديد. وقد نشاهد قريبا المزيد من الجماعات تهرول إلى دمشق كما يريد داعموها.